صحابنا اول بس نرحب تاني وبعيد برضه بالكلام ان احنا نرحب بالزملاء اللي كانوا زمايلنا في الكليه طبعا ايام ما تنسيش يعني ان شاء الله ربنا يتم عليهم كل خير وكل صحه ويشرفونا هنا على طول في الكليه. النهارده ان شاء الله هنتكلم على استخدام الامثل للمخلفات الزراعيه. زي ما بيقولوا ان شاء الله هي بدايه وليست نهايه. بدايه ان احنا نبدا نعمل نفس الدورات زي ما قلت لحضراتكم من شويه، لو في اي افكار في اي معلومات عن حاجه معينه نقطه معينه عن نقطه معينه مثلا ترغبوا ان احنا نركز عليها بعد كده ونعمل عليها اي ورش عمل او اي ندوات او اي دورات، فيا ريت حضراتكم برضه في نفس الاستماره بتكتبوها لنا واحنا ان شاء الله بنرتبها للفترات اللي جايه باذن الله. في شهر 4 دوره ثانيه عن استخدام الامثل للميه وازاي نقنن الميه وانواع الميه، دي برضه تبقى دوره مفيده ان شاء الله في شهر 4 برضه يحضر فيها زملاء من القسم وان شاء الله تبقى فايده على الجميع. الموضوع بتاع النهارده طبعا موضوع مهم جدا وحضراتكم يمكن لابسين المشكله بتاعته. ابسط مثال عليها السحابه السوداء بتاعت كل سنه اللي حرق مخلفات. لا يعني ما هي الحرق منها بس يعني اشدها او اللي موجود بصوره كبيره قش رز طبعا. فدي يعني ابسط مثال او ابسط مشكله، ما هي تعتبر ابسط مشكله لكن الحجم بتاعها طبعا كبير جدا وممكن كل لمسه ناهيك عن التلوث ناهيك عن الحشرات عن الحاجات دي الامراض اللي بتصيب الناس في الجهاز التنفسي بالذات من عمليه الحرق ومن التخلص. فاحنا النهارده ان شاء الله هنبدا نتكلم على المخلفات الزراعيه وازاي نعمل اداره للمخلفات الزراعيه دي بحيث ان احنا نحقق اكبر استفاده ممكنه. طبعا استخدام المخلفات الغرض الاساسي منه حاجتين، ان انا اتخلص من المشكله البيئيه اللي موجوده عندي دي حاجه، والحاجه الثانيه ان انا المخلفات دي تعتبر كنز لان هي فيها نسبه كبيره من العناصر فيها اهميه كبيره جدا ان انا لو استخدمتها للتربه بتاعتي او الارض بتاعتي، بما ان الارض في مصر معظمها فيها مشاكل يا اما اراضي رمليه يا اما اراضي ملحيه يا اما اراضي جيريه. الاراضي الطينيه اللي هي صالحه للزراعه مساحتها صغيره طبعا تم الاعتداء على مساحه كبيره منها، فاصبح دلوقتي الاتجاه ان انا لازم اروح على الاماكن الثانيه اللي ما فيهاش رجل زي ما بيقولوا رجل دخلتها او ما فيهاش اهتمام كبير، اللي هي الاراضي في الصحراء والاراضي الرمليه، او احنا دلوقتي الاتجاه كبير في سهل الطينه وسهل الحسنيه والاماكن اللي هي الاراضي الملحيه لازم ان احنا ندخل فيها ونحاول معاها على اساس ان احنا نزود الرقعه الزراعيه. العدد بيزيد بتاع السكان، مساحه الارض الزراعيه اللي هي كانت صالحه للزراعه بتقل، وبالتالي لو دنينا زي ما احنا هنيجي على فتره مش هنلاقي حاجه تاني بمعنى صح، لازم نستورد. طبعا مفيش فلوس ان احنا نستورد. فالاتجاه دلوقتي ان احنا بنخش في الاراضي الجديده لان معظم لو انتم تابعتوا هتلاقوا معظم الابحاث اللي شغاله دلوقتي في مناطق سهل الطينه وسهل الحسنيه وفي سينا واراضي ترعه السلام، الاماكن اللي هي فيها اصلا مشاكل. الاسمده العضويه طبعا او المخلفات الزراعيه انا بحولها لسماد عضوي، دي اهم ميزه عندي اللي احنا بنسميه كلنا او بنسمعه عنه اللي هو كلمه كومبوست. واخد الكومبوست ده ببدا احطه في الارض عندي، ده بيحل لي مشاكل كتير جدا سواء في الارض الرمليه سواء في ارض ملحيه سواء في ارض جيريه، بيبدا يتغلب لي على جزء كبير جدا من المشاكل اللي موجوده معايا ويمهد بيئه صالحه من التربه اللي عندي ان انا ازرع فيها واخد جزء من المحصول، حتى لو مش هيديني محصول كبير زي المتوقع في الاراضي الطينيه، على الاقل بيحسن ان انا اقدر اوصل لكميه تساعد معايا في الجزء اللي بيطلع من الاراضي الطينيه، وبالتالي نحقق الفجوه اللي هي في عدد السكان مع كميه الغذاء اللي مطلوبه عشان نحقق الفجوه. ماشي يا جماعه؟ فنبدا ان شاء الله نشوف اول حاجه عندي المفروض المخلفات دي ناخد تعريف بسيط بس لحاجه اسمها خصوبه التربه. طبعا المخلفات لما هدورها او هعمل لها عمليه اداره ناجحه او احولها لكومبوست، الكومبوست ده اتفقنا ان فايدته على الايه؟ على التربه اللي عندي. هيعمل ايه على التربه؟ بيبدا يزود او يحسن من حاجه اسمها خصوبه التربه. ايه هي خصوبه التربه؟ خصوبه التربه كعلم بنقول هو العلم اللي يهتم بدراسه الارض اللي عندي. مكوناتها ايه الارض؟ عندي 3 حاجات، الجزء الصلب اللي هو التربه، وجزء غازي اللي هو الهواء او المسام اللي موجوده في التربه دي تبقى موجود فيها حركه للهواء وثاني اكسيد الكربون والاكسجين والحاجات دي، وجزء سائل اللي هو عباره عن بنسميه بعض الاحيان الماء الارضي او الرطوبه اللي موجوده في التربه. علم الخصوبه بيهتم بالثلاث مكونات دول، بيهتم بالتربه اللي عندي سواء كانت عضويه او معدنيه، بيهتم بالجزء الغازي اللي هو الميه الهواء، بيهتم بالجزء السائل اللي هو الايه؟ الميه. على ايه؟
تاثيرها بيبقى على ايه؟ بيبقى على الجزء اللي يهمني اللي هو عباره عن، ماشي يا جماعه؟ في حاجه بنسميها البوتنشال بروبرتي او الصفه التقديريه او القوه الامداديه بالنسبه للارض، ودي بنقول عليها هي عباره عن، يعني لو سمعنا المصطلح ده، عباره عن قدره الارض على امداد النبات بالعناصر الايه؟ العناصر الغذائيه اللازمه. ماشي يا جماعه؟ برضه نبذه بسيطه عن الزراعه العضويه. بدا الاهتمام بيها قوي طبعا في الستينات، في اواخر الستينات من القرن اللي فات، لكن زياده قوي او الاهتمام قوي من حوالي اكثر من 12 سنه في مؤتمر كان انعقد في سويسرا، مؤتمر اسمه الاي فوام. الاي فوام دي عباره عن اختصار كلمه انترناشونال فيدريشن اوف اورجانيك اجريكلتشر موفمنتس، او الاتحاد الدولي او الاتحاد العالمي لحركات الزراعه العضويه. الاتحاد ده معظم الدول اللي هي دلوقتي توغلت فيه عمليه الزراعه العضويه، وللاسف في زي ما بنقول في دول عربيه كتير سبقتنا. السعوديه على سبيل المثال عامله الكلام ده من اكثر من 6-7 سنين، وعملوا مشروع كبير اسمه مشروع الزراعه العضويه. وبرضه بداوا صح وجابوا شريك الماني، شركه اسمها جي تي زد زد، هم اللي خططوا لهم الكلام ده زي ما هو موجود بره، وماشيين فيه بقالهم اكثر من 5 سنين، حاجه اسمها التحول للزراعه العضويه. بس طبعا هم مش بالكلام وبس، هم بالكلام وبالفعل، يعني بيجي يقول للناس ايه هي مخاطر الكيماويات اللي بتستخدمها في التسميد عندنا، ايه فوائد الزراعه العضويه، ايه مميزاتها، ايه العائد بتاعها الصحي على الانسان، ايه العائد بتاعها على البيئه. وكل واحد عنده مزرعه بيدوا له حاجه تحفزه، يعني بيقول له انت احنا مطلوب عايزينك تشترك في الزراعه العضويه. مجرد ما بيشترك في الزراعه العضويه بيدوا له فلوس، بيدوا له بذور، بيدوا له اسمده عضويه مخفضه جدا، بحيث ان هو يبدا في ظرف 2 او 3 سنين المزرعه بتاعته تكون الانتاج بتاعها بالكامل انتاج عضوي، ما يبقاش عنده اي نسبه كيماويات داخله معاه في اي حاجه. برضه عندنا بره في الدول الاوروبيه في، او يعني في معرض بيتعمل كل سنه اسمه بايوفاخ. بايوفاخ ده بيتعمل في 6 دول على مستوى العالم، في الصين وفي الهند وفي اليابان وفي المانيا وفي امريكا وفي فرنسا. المعرض ده من A to Z زراعه عضويه، لغايه الخشب بتاع الحيطان، لغايه الهدوم، لغايه الاحذيه. خد بقى انت من اول البذره لغايه كل المنتجات اللي بتستخدمها في الطبيعه، سراير، اكل، شراب، اي حاجه. كله من A to Z زراعه عضويه 100%. الزراعه العضويه معناها من اول التربه لغايه النبات اللي طالع مفيش اي نسبه كيماويات داخله معاها. طبعا دي حاجه مهمه جدا بالنسبه للتاثير على الصحه وعلى البيئه. فبنقول ان هو بدا استخدامه في المؤتمر بتاع الاي فو 1 ده من اكثر من 12 سنه، وبعدين الفاو في سنه 69 عملت زي تعريف للزراعه العضويه، قالت ان هو عباره عن نظم خدمه وصيانه ومحافظه على المصادر الطبيعيه مع تطويع وسائل التقنيه الحديثه لتحقيق احتياجات الانسان الحاليه والمستقبليه من الغذاء والكساء. ماشي يا جماعه؟ تطويع المصادر الطبيعيه اللي هي عباره عن المخلفات، الحاجات العضويه اللي موجوده في الطبيعه. برضه هم بالنسبه لدول اوروبا وكده بيبقى عندهم الحاجات دي، يعني مش محتاجين نفس الجهد اللي هيتم يبذل هنا عندنا، على اساس ان عندهم مراعي طبيعيه كتيره، عندهم امطار طول السنه، ما بيحتاجوش ان هو يعمل ايه؟ يحط تسميد. معظم الحاجات دي بتطلع طبيعيه بالنسبه لمناطق الغابات والحاجات دي، فبيبقى الجزء العضوي عندهم من عند ربنا زي ما بيقولوا. هم بياخدوا بقى الامكانيات اللي موجوده عندهم ويبداوا يطوعوها عشان يخدموا الانسان في ان هم يحققوا له الغذاء والكساء، اللي هم الحاجتين المهمين بالنسبه للانسان. طبعا الزراعه العضويه مميزاتها لها مميزات كتير، والنهارده يعني اعذونا مش هيبقى الكلام تقليدي، الحاجات اللي هي اتسمعت كذا مره او اتعملت. احنا هنركز معاكم النهارده ان شاء الله على حاجتين او 3 من اللي هي الحاجات الجديده في الانتاج السمات العضوي او الكمبوست، بحيث ان احنا يبقى عندنا معلومه اضافيه. الحاجات القديمه طبعا اللي هي معروفه بالنسبه للحاجات اللي بتعملها القوم والحاجات دي مش هنتعرض ليها اول مره. فبنقول مميزات الزراعه العضويه ان هي عباره عن حجب استخدام المواد الكيميائيه في الانتاج النباتي او الحيواني. ده الاساس عندي. مفيش اي نوع من الكيماويات تدخل معايا لا في الزراعه ولا في الانتاج الحيواني، سواء كان تغذيه او سواء كان انتاج لبن، انتاج بيض مثلا، الحاجات دي لا. كل التغذيه تبقى تغذيه طبيعيه، وبالتالي المنتج اللي طالع عندي هيبقى منتج ايه؟ منتج عضوي او اورجانيك. زي اللي انتم بتشوفوه على معظم الحاجات، شركه سيكا والحاجات دي بيكتب لك عليها ايه؟ اورجانيك، خالي من اي مبيدات، خالي من اي كيماويات، كله حاجات طبيعيه. برضه في يعني مقوله او اصطلاح بيتقال ان عندي لو عندي هيلثي سويل، يعني تربه صحيه، هتطلع لي هيلثي بلانتس او نبات صحي
وبالتالي هيديني ايه؟ هيلث بيبلز او ناس ايه؟ ناس الصحه. الظروف كلها ظروف صحيه، مفيش اي حاجه مرضيه، يبقى بالتالي التربه اللي بنحاول فيه دلوقتي ان احنا نبعد او نقلل استخدام الكيماويات او المبيدات بصوره كبيره جدا في الزراعه، بحيث ان التراكمات بتاعتها اللي موجوده في الاكل تقل معانا شويه، وبالتالي تقلل المشاكل الصحيه المنتشره. موجوده في التربه. معلش، ما هو انت حضرتك لما بتستخدم اورجانيك هي موجوده طبعا، بس هي لا حاجه اسمها بالظبط، لا حاجه اسمها ريزيدوال افكت او التاثير المتبقي بتاعها. انت حضرتك السنه دي ما حطيتش مبيدات، حطيت حاجات عضويه، هتعمل ايه؟ عشان كده انا بقول لحضرتك التحول، لما قالوا التحول الزراعي العضوي مثلا في السعوديه قال لك على 3 سنين، ما قالش سنه واحده، لا 3 سنين. 3 سنين ده بدايه ان المزرعه نبدا نقول ان الانتاج اللي هيطلع منها انتاج عضوي. زي ما بالظبط تكون حضرتك بتدخن وهتطلع عن التدخين. شهر في 2 في 3 في 4، يعني اول شهر غير بعد سنه. نسبه النيكوتين والحاجات الموجوده في الدم بتحصل لها ايه؟ بتقل لغايه ما ترجع طبيعي، ما فيش حاجه موجوده. نفس الكلام، انا لما استخدم عضو السنه دي، السنه اللي جايه هنيجي نلاقي نسبه المبيدات او المطبقات بتقل، السنه اللي بعدها بتقل، وهلاقي الانتاج بتاعي بيزيد. وبالتالي انا حافظت على التربه وحسنتها، والغذاء اللي طلع عندي طلع غذاء ايه؟ غذاء صحي. يبقى بالتالي الصحه برضه بتاعت الانسان انا حافظت عليها واقلل الامراض. ودي على فكره بقلل تكاليف اسمده كتير، الاسمده العضويه اقل من الاسمده الكيماويه، احتياجاتها من المبيدات اقل. زائد بقى بعد كده العلاجات والحاجات الصحيه اللي هي على الانسان، لما الامراض تقل يبقى معناها ان انا بوفر فلوس كتير جدا للدوله اللي عندي. بالاضافه لكده حضرتك كل المخلفات اللي انت هتشوفها دلوقتي او اللي انت حضرتك تعرفها كلها دي عباره عن مشاكل موجوده تعتبر فلوس مهدره. لازم تخلص. ما لازم تخلص، لانها بتجيب لك حشرات وبتجيب لك فئران وبتجيب لك بلاوي، الدنيا موجوده للاخر. هم كان زمان بيحرقوا قش الرز ليه بكميات كبيره غير دلوقتي؟ لان ما كانش فيه حل له تاني. دلوقتي يمكن يعني مع المكابس ومع الحاجات اللي بتتاخد ومع الحاجات دي بدات تقل شويه عن السنين اللي فاتت. واحده بواحده هنلاقي ان العمليه ان شاء الله للاحسن. طبعا المشكله اللي كانت بالنسبه للمخلفات الزراعيه ان انا يكون في اهتمام اكبر بالمخلفات الناتجه من الانتاج الزراعي، سواء كان انتاج حيواني او انتاج نباتي. وانا بقول يا جماعه مخلفات زراعيه معناها سواء كان زراعه كنباتات او انتاج حيواني كتربيه او تسمين او بياض او اي حاجه عندي من الحاجات بتاعت الانتاج الايه؟ الانتاج النباتي. برضه ان احنا نهتم بكيفيه الايه؟ الاستفاده من المخلفات، لانها بتمثل عبء كبير على المزارعين. يمكن حضرتك معظمكم عارف المشاكل اللي موجوده معاها. المخلفات الزراعيه دي بتنتج من ايه؟ بتنتج ان عندي معظم النباتات اللي موجوده انا بيهمني، او هنا في مصر بيهمنا جزء الثمره من فوق، اللي هو الجزء الاخراني اللي بيطلع معايا. طبعا ده بخلاف اللي هي المحاصيل الورقيه والحاجات اللي هي بتتاكل دي مش في كلامنا قوي، لكن معظم الحاجات الثانيه قمح، شعير، قطن، الحاجات دي انا باخد الايه؟ السنبله اللي طالعه معايا، الحبوب بس هي اللي تهمني، لكن باقي النبات كله بيترمي. مخلفات بيترمي. ولو هنشوف النسب بعد كده نلاقي ان احنا يعني تقريبا 50-50. يعني لو حطينا الارقام انا التفصيل اجيبها لكم، المحصول مثلا زي الرز بينتج 5 طن حبوب بيديني 5 طن قش. وبالتالي مشكله كبيره جدا ان انا لو توسعت فيه هنتج حبوب، لكن عندي في نفس الوقت عندي مخلفات كبيره جدا طالعه. فهنلاقي ان مثلا في مصر عندي نسبه المخلفات الزراعيه اللي بتطلع معايا في السنه، طبعا دي مخلفات نباتيه وحيوانيه، حوالي من 30 ل 35 طن، وده تقريبا يعني احدث حاجه طلعت في 2013 عن طريق الوحده الاقتصاديه اللي موجوده في وزاره الزراعه. من 30 ل 35 مليون طن سنوي من المخلفات الزراعيه بانواعها الاثنين، اللي بيتم الاستفاده منه حوالي 7 مليون طن بتتعمل اعلاف، و4 مليون طن بتتعمل كومبوست او سماد عضوي. يعني لو جينا بصينا هنلاقي النسبه ان حوالي 12% بس من المخلفات اللي طالعه معايا في السنه هي اللي بيعمل لها ايه؟ بيعمل لها عمليه تدوير او اعاده استخدام او اعاده استفاده منها. وبالتالي عندي 88% من المخلفات دي موجوده فين؟ موجوده في الشارع، مرميه في ترعه، مرميه في قناه، محطوطه على وش الارض، فبتبقى عامله عندي مشاكل. ما هنشوفها ده، فبتبقى عامله مشاكل كبيره جدا. الهدف الاساسي عندنا ان احنا نبدا ناخد الكميه اللي باقيه اللي هي 88% دي ونحاول ندخل باكبر حاجه منها نعمل لها عمليه ايه؟ اعاده تدوير. احنا بنتكلم بس يا جماعه عن المخلفات الزراعيه. عندي في تاني مخلفات تانية كتير جدا موجوده، عندي مخلفات موجوده من مصانع الاغذيه، عندي مخلفات موجوده من البيوت، عندي مخلفات زباله. ويمكن دلوقتي يعني في بني القمح هنا عاملين المقلب الكبير بتاع الزباله ده اللي شافوا الحرق ده، جابوا وحده جنب فرن بتتفرم وتتحول لكمبوست في نفس المكان.
بصراحه ممتازه جدا يعني، لو اتطبقت في كل مكان فيه مقالب القمامه موجوده هنا يعني، ما هي موجوده بس لسه السكيل بتاعها صغير. موجوده بقى لها 20 سنه بس ما بتشتغلش. يبقى ما مش موجود. انا ما بقولش موجوده، طالما ما بتشتغلش بس يبقى مش موجود، تعتبر طي النسيان يعني. هتلاقي مثلا مساحه حوالي اكتر من 10 فدادين كلهم زباله. لو فيها شغل مش هتلاقي حاجه، وهتلاقي اللي داخل بيطلع اللي داخل بيطلع، يعني عما يكون شهرين هيطلع ال 10 فدادين بالظبط. لا وبعدين كمان السماد اللي هيطلع ده حتى لو عملوه برخص التراب ده اصلا طاقه مفقوده وحاجات مرميه. لو اتعمل بسعر قليل بدون الفلاح وفهموه ايه فايدته، الناس يعني تفهم ايه فايدته، وهيعمل ايه في الارض، وهيعمل ايه في الصحه اللي طالعه، هياخده طبعا هيشتغل بيه واوفر. لا بيحتاجها برضه، هي انها بتحسن من خواص الارض قبل ما تديله ما احنا هو الحكم مع اي بس كميته قد ايه؟ يعني كل واحد بياخد من الاسطبل بتاعه قد ايه؟ هو بياخد هي المساحه ما قلت برضه يعني محتاجه اقل عشان المساحه قلت. فاحنا بنقول طبعا ان عمليه التدوير دي هتبدا تقضي على مشاكل كتير جدا من المشاكل البيئيه اللي هي موجوده دلوقتي، من نتيجه ان انا برمي المخلفات دي او بحرقها او برميها في ترع في مصارف او بركنها، نبدا نحل من المشاكل اللي موجوده معانا. دي بعض انواع المخلفات اللي هي تعتبر مخلفات مزرعيه او مخلفات زراعيه. عندي هنا المخلفات الحيوانيه، بقايا الروث بتاع الحيوانات الموجود معايا، اي نوع من انواع المخلفات اللي طالعه من المزارع الحيوانيه، سواء كان انتاج زبون، انتاج لحم، سواء كان انتاج دواجن، انتاج بيض، اي مخلفات حيوانيه نازله معايا، او اي حيوانات موجوده عاديه في الاسطبل بتاعي او في المزرعه. برضه عندي مخلفات نباتيه، سواء كان مخلفات المحاصيل المزروعه او اي بقايا مخلفات عضويه معايا، ورق شجر، تبن، عرش، اي حاجه. وفي بقى طبعا في المناطق الثانيه اللي هي مناطق الغابات والاشجار بيبقى في مخلفات كتير جدا، فتات اشجار او اوراق او الحاجات دي، كل ده بيدخل تبع المخلفات الايه؟ مخلفات الزراعه. لو شفنا نسبه اللي باين لنا المشكله اللي عندنا نسبه المخلفات الى نسبه الغذاء الصالح للانسان. يعني قد ايه غذاء وقد ايه قدامه مخلف. هنبص مثلا في الضربيات هنلاقي المخلفات واحد، لو مسكت بنسبه 1.5 قدامها واحد بس يتاكل او صالح للاستخدام الادام. الحبوب 2 لواحد، يعني ضعف الحاجه اللي هتطلع تتاكل ضعفها مخلفات. المحاصيل الزيتيه 6 لواحد، زي مثلا دوار الشمس او الفول السوداني او الحاجات دي، هي بناخد النسبه اللي فوق وبقيه النبات كله بيشتريه، فهلاقي النسبه 6 لواحد. المحاصيل السكريه، قصب السكر والبنجر والحاجات دي برضه بناخد نسبه السكر والباقي التفل والحاجات دي كله طالع مخلفات نسبه 10 لواحد. فده يبين لنا ان في كميه كبيره جدا رهيبه من المخلفات بتطلع معايا من الحاجات بس اللي احنا بناكلها. كل ده بيبقى محتاجين ان احنا نشوف له اعاده تدوير. برضه المشاكل بالنسبه لتخزين المخلفات، عندي طبعا بتشغل مساحه كبيره من الارض على الفاضي، ممكن انا استغل المساحه دي، يا اما لو ارض صالحه للزراعه استغلها ان انا ازرعها، لو ارض ثانيه ممكن اعمل عليها مشروع، اعمل عليها اي حاجه استفيد من ايه؟ من المساحه اللي هي ضايعه معايا. طبعا الحشرات والقوارض حدث ولا حرج. في الصيف طبعا بيبقى لو في نسبه جفاف عاليه في المخلفات دي عندي وكومه كبيره، الحراره بتبقى في باطن الكومه عاليه، ممكن ده يحصل اشتعال ذاتي، ودي في الدول العربيه موجوده كتير جدا، عشان كده بتبقى دايما كلها في المناطق الصحراويه بحيث لو حصل حاجه يبقى بعيد عن السكان. برضه طبعا اجهاد على المزارع مالي، لان هو لو عايز ينقله من مكان لمكان هيحتاج، لو ما عندوش حاجه ينقل بيها لازم يجيب حاجه، وبالتالي لازم هيدفع فلوس. لو حرقت حدث ولا حرج، المشاكل اللي موجوده معايا واللي بتسبب امراض الجهاز التنفسي كلها، سواء كان على الانسان او الايه؟ او الحيوان. بعض الممارسات اللي هي بنستخدمها للتخلص من المخلفات، طبعا حضرتك يعني بعض الصور اللي احنا بس باين عندي، يا اما اجمع واحرق، او ان انا برميها في اوديه او في مجاري مائيه، او ان انا برميها في الشوارع حوالين المزرعه او جنب السور او يعني تلاقي مزرعه، تلاقي نص المزرعه مخلفات مرميه ومحطوطه في الجوانب كده، ما مش لاقي لها مكان، وحته صغيره اللي عليها المزرعه، في حين لو اتنضفت اقدر اتوسع بصوره كبيره جدا. برضه اضافه الروث مباشره بطريقه خاطئه تؤدي الى حرق الاشجار، ودي اللي هي ان انا لازم، الكلام ده احنا بنقوله كتير، لازم قبل ما استخدم مخلفات زي ما احنا بنقول المخلفات الحيوانيه بالذات، لازم اعمل لها الاول تخمير او خمر. لازم، في ناس بتاخد على طول من تحت الارض، وده غلط جدا، لانه اولا المشاكل البيئيه اللي موجود فيه مسببات مرضيه كتير جدا، ثانيا ان هو لو الخمر مع الحاجه اللي محطوطه حراره 70، تخيل انت حراره 70 حراره بجسم نباتي، لا ما توصلش كده، اخرها 75 فدي برضو بعض الحاجات طبعا الاضرار على البيئه، ان هي عمليه التلويث وانبعاث الروائح والادخنه، طبعا الحد، حشرات الزواحف والفئران، تشويه
المنظر العام، عبء كبير على الامانه. طبعا احنا كلنا في البلد واحنا ماشيين بنشوف الزباله مرميه على جنب الشارع، يبقى المنظر العام بتاعنا حدث ولا حرج. لو جينا بعد كده برضه في بعض المعوقات